في ديتوالين مرحبا سيسون الهزرار المغربيه في سناف عسلامه نوم مروهي البوساكيني نتاز مرت الهلاك ذا الوقايه نوم كولاس الخميس نتاز داك قد نهضر في الهلاكات ادنيني ذا شوت الهلاكني نختار كيسا امشي ديتاس امشي يعني اللي حلو سيجس امشي يعني العبد دي انت دي ايفيتي باش كدي غالي غوطاناكيا ساكي نختار دو مالادي دارماتولوجيك مالادي يقعنان اقولي من العبد بومذان يعني مالادي كين ليكزيما عطاسيتي هلكن وزرانا لوريجيني نسن امشي دوسا يعني كونش ساكيني ينبغى نهضر يعني في وطنا كي نبغى نهضر ساكيني اتولي ميوت لا فيديو ثم شطوح ثكايني نادي يفهمنا فانشتا ودنوغال. L'eczéma est un trouble cutané courant. Le mot eczéma est un terme général concernant une inflammation cutanée qui donne une zone de démangeaison et de rougeur. La zone peut aussi présenter des cloques, suinter, peler ou partir en écailles. Comme l'asthme ou le rhume des foins, l'eczéma est considéré comme étant une allergie, bien qu'il puisse être également révélé par un stress émotionnel. Une poussée d'eczéma apparaît lorsque la peau est exposée à un irritant ou un allergène. Des cellules spéciales intervenant dans le système immunitaire de l'organisme reconnaissent l'allergène et libèrent des substances chimiques qui donnent les démangeaisons et les rougeurs de la peau. Les lésions peuvent être encore plus graves si la zone touchée est grattée. Afin de réduire la fréquence et la gravité des poussées, il faut garder la peau humide et la protéger des irritants et des allergènes. L'intervention d'un médecin va également permettre de contrôler et réduire les symptômes. أيث ما يسمنوا غال تيكلت النظام يعني أرواهي الفسجر نوفا جينين تزمت الهلاك الوقايان هذا رد فليك زي ما كنت ولا مدي لا فيديو إلا إيوانش سجينا الدكتور محمد جودي أقدر عسلامانيك مرحبا سيسك. السلام عليكم سمية الزلف اللام سلامة حماين وقاعد تولينا الزلف اللام ونكلي مرحبا سيس والنساقي صحيت هاد نبذوي هاس قردش في فطانا جيني نبغى نفهم يعني ذا شو وطنا جيني ذا شو لوريجيني نس يعني ينبغى أدنيني ديفينيسيون وطنا يعني نبغيت مثلا كاسكي في ليكزيما ادن فيك لان تصل لانواع ليكزيما قال لنا رلوفان يعني مراديلو لسيت الشهور اللي ذا ساون سمامك ليكزيما كي الحودكس او ميم طون الا ليكزيما مقارنه ليكزيما دو كونتاكت اكتيلين ري مقارنن وليكزيما كي تيلينا الورش قرناس ليكزيما اتوبيك يعني ليكزيما اتوبيك كتلحق الجلد ينس ناقلي ما كينس هذه يغال ذا زكواغ اثي تشكل نادي تحكو مسكين سيرتو خاصة راشي مشطاح وممطو مرات تصافد ثين بولين تي مشطاح هكاكي تشورنت شغل سيدي اللي كيدي قلنا زمان قلنا داخل مرات تبدو الورش ليكزيما توبيك يعني الحساسيه بوسميت بقولين بنادم الجلد البنادم ادفدو الجهه الحل كيسا كاكي دي فوا ادفدو تا مش تحت كاكي يمكن وانا لا فوتو ياكي ومن بعد تلحق تقادو ميس مرات دياس العمر دي فوا مرا يلحق عامين اتلحق الكود الجاي فالسندقه تفضي يسعى لك زيما ديت مناطقي يسعى لك زيما دفير تكشيرين الجهه دفير دفير تمقار دفير ومزوغ دي فوا يلحو الكوير شوفولي يعني الجهه طمنان تنديك الشعر دي فوا الجهه بودمارن أمكن رسوا هذوك لي فوتو هاكي أين يعني ليكزيما أتوبيك 70% لأنه قد 70% يعني ما يلحق وقشيش نار 16 سنة 17 سنة اللاج لادوليسونس يزمر ديسباري يروح ليكزيما هاكي مرات يزمر هذا يقيم هذا تبع بنادم مني يزمر سيفك دي كومبليكاسيون يعني يزمر سيفك لازمنا البروبليم كي بونزر نوع واحد بسناره سورتو ما دي الحق الوقت التفسوس ندير لي بولن يقوى مليح ماين يعني ليكزيما دو كونتاكت ليكزيما دو كونتاكت بنادم هذه يسعوا الحساسيه لحاجه من برا يعني لا تكرا المواد ثني موس ونا يموس باغ اكزومبل السردين
اي نوع البواسون زمر زدفك الالرجي الا ونرى مثلا نوع مثل اللي فيروس مثل الالرجي الحشيش يزمر هذه الحاجه زدفك الحشيش يزمر هذه ريحه الريحه زدفك الالرجي ناتموس الريحه نزدفك الالرجي لي برودوي كوزميتيك تلاوين ثم لي ماكياجي الروايح لي كريماكي زمر لابو يعني تمطوط وتحمل لا سونسيبيتي بارابور الله كريم زدفك الالرجي ديالنا لي كوز السبا يدي تاكنا كيغني ليكزيما تهضر كان جينا في ليكزيما توبيك يعني ليكزيما دو كونتاكت سورتو ليكزيما بمدانا مقران يعني كي اون كونتاكت افيك لي سبستون شيميك يعني دا شو السبا كيجي ثم قرحاتي يعني قروده مشطوح توالي كيجي يعني يتشغلس لحن كي كذا زكواغ لابوين سد والله لو ميكانيزم يعني يدي تلالاس مثل ليكزيما غير ثورا كي مازال اتصل بقداش في 16 لي ريشيرش كش من لي زاليرغولوج يعني وقد كي سون سبيسياليزي دون الدومين بسميت لي زاليرجي الحساسيات سو كي سون سبيسياليزي ديال الجينيتيك يعني الوراثه الانسان خدمن مازال خدمن دي ريشيرش مي 10 سنوات كوراياكي سني لحقا اناياك يعني البوحدوك سني لحقا الوصايا فين كيلفو ايفيتي يعني باش تتصد سميت تستضميك باسكو وفند باللي لالاتمون ماتيرنال اللي تري امبورطون يعني ما تصوت ثم توتاكني اي فكيني انا تفكي وقشيشني ديكس خيران الانواع الخلايا بسميت الجهاز المناعه وثني استعاره وقشيش يعني ماجين ثورة السنوات راه تعدين ثواشول وتسكرنا ثيما تسكر في كيميس ومن بعد لا جينيراسيون تسوم غرداغن وتسكر في كيميس سما وفند باللي ليكزيما غير نو وفند باللي لو فاكتور كي لاليتمون توتدا سما يسعى زال دم قران يعني الغرب تورا الى ابوندون سميت لاليتمون تورا توصل يعني باش دوغ الغرس ند ممكن الامر كينا العامله كينا لو فاكتور كي يزمر هذا يجب اللي قوه لي زاليرجي خاطر الجهاز المناعه بقشيش وكهكاره مليح الناس وممطون ثمطو ثمث الصوتو دارا والسكر داغن المناعي وقشيشني باش هذه الدافع سما في لونفيرونمون خاطر لان دي زالين جات لا بوسيير الا لي زاليرجان تصل لي زاليرجان كي اريكش من الكورن بنادم زمر داس سكر الانواع قرناس تبعوا شي انت مستحكني لي زكاريون نتوالي دار خام يعني خام كيني با بيان نيطوايا ديال الكاربات يعني لي موكات ديال يعني دكوسون بنادم تو سا كشتيني توريسبير كش من الحوايج اللي ومن بعد السيستم ايمونيتير جاز المناعه سما هذه بدو قداش ينس سي بور سا تفهموك لي زاليرجيني افتاكي وفند الفاكتور كي وما مطنند باللي ويكي تكيف الخام سما ولا قرد كيف داغن باسكو واخا مني وتسالي ديك الهواء يعني سي با اون ميزون بيان ايري زمر دخلني مع الوقت هذه اثر يعني الديتير سميتو ممطون لي ديتيرجون يعني ويقل السياقه الطاس باش يتحسوا يعني ومازال ماكنا ياضن سليكزيما باغ يعني يشمت ماكنات يواليكني قشر لابوين يسوق فاسن عقلا كيجيني قادوم دا شو امشي يتحسوا مازال كي هاد نبدو سوق خصيصا مشطوح حتى في خصيصا مشطوح مسكين شاك فوا هادي حوكتي هو ممطون هادي تروي غير باسكو سي اون انفلاماسيون يسعى لي ديمونجيزون شاك فوا تتلجيها دونك تاكن دي كريم شغل ما تغل تزقوغ مليح تاكن دي كورتيكويد يعني كورتيكوستيرويد باز دو كورتيزون الكورتيزون ني هذيك تزقوغ ولكن سي با ان تريتمون يعني ا لون تيم باسكو الكورتيزون كذا غنزمر دي فيك الهلاك ويض لانه يستعمل طاس الكورتيزون يرني فلاس من الجلد نسن فاهم تسمى شغل سي طومبيرور استعملين نطاس اللي كريم نطاس الانواع اللي كريم لي زيموليون كي يعني بور ادراتي لابو يعني استفقد شغل هاد حيوض لابونيو والصغارة هكاك فاهمة دونك زمرات الحقاني طا يعني تقرا حركة كي يلعب سيرتو حكو تفض
سي نورمال تقرح سي او نيفو دو لابو باسكو لابو ديك سكر الخلايا لا سونسيبيليتي دونك بنادم السلعب ما في الموراليس لو طون تاخذ مسكين شاك فوا دي حوك شاك فوا دي حوك دي فوا قشاريس دي فوا كاعروريس دي فوا فيروم زويس يعني كتصل القلق كتصل الستريس ومرات وقالنا انا ما مذكر تي فوا دونك مرات الحق الحاله ياكي يعني لا خشي ناس سير مليح يشتغل ناس لا دورات نسمى شغل لان انواع الصابون يعني ودي تسكر يسمى سميت ليكزيما ياكي يعني ساعات علاقه كذا لا بروبروتي كيجيني كوربوريل دنينين لا بروبروتي بومدان لازم خاطر ما يطفيت ومدان قشيكي داد الحقهم بعد سمثنا مقرن ما يطفيت ليكزيما يعني نكوني لونفيرونمون الناغي لا لي ميكروب خاصه لو ستافيلوكوكوريوس سي اون بكتيري قلنا لنا كذي الجلد الناغ يعني مثل اللي ثبور ثكاكي ديال الجلد البنادم ما ريسكش من الميكروب شغل لانفيكسيون كي سميت الجلد هذه حكاكني الميكروب الناس يخدم لانفيكسيون يعني نكونوا تاع السلام مليح بنادم سما ما ديفلوبي لانفيكسيون كي وصفق دارا تزمر هكذا يا ترى زعما مثوسات ديون ومكان كيسك زمرات ديبلاصا ومكان غادي يمغور ومكان اني ما امشي يعني ما ليكزيماسك تنطيق كي ومكان غادي كونطاجيوز ماشي كونطاجيوز ماشي الهلاك يسمى السقن سي العبد اللعب وقيل ليكزيما كيم كيدني تبدو سورتو ورا شي مسطح تلقى لا فوتو يعني مايلين الحيوانات قخامي مشاش غادي ليني قجان غادي ليني فراخ يعني لان كان المواد يقارن لي زاليرجين راه تسن سي الحيوانات يعني دي فوا مريلي وقشيش يسعى اللي طليق زمو ولا قرا تقرفض مليح رسمي باسكو ميم لانو قادوك تسعينا مي مع الوقت ادي مغورنا كني سي الكونتاكت تاعك ديال الحيوانات توساس لي زاليرجيناكي يزمر سديف كسما شغل ان اكزيما رياكسيون ولكن لن وقد الحقنا اللازم هذه سعول لازم هذه سعول سما انورينيت يعني شغل يمكن تقارن زنيك الحن وحبسنا راه ادنو على لا كونتاميناسيون نض بلي ولاش لا كونتاميناسيون ولاش لا كونتاميناسيون يعني ليكزيما كي ساعه يمكن بيان سبيسيفيك كيما دنيغ سيلاج 3 شهور 18 شهور ومن بعد سيلاج عامين هالي 50 اتفض مريف دوكا كي قادوم ومن بعد هذه يروح دفير ومزوغ ومن بعد مع الوقت هذه ديفلوبير الجهه كيف السنه هذيك تفضل تحكو ذاكي دفير الجهه دفير تشرارين اتفضل الجهه بودمارن ثم هذه ديفلوبي خاصه يعني ليكزيما ليكزيما ياكي يزمر هذه الحق مثل لادوليسونس مي العمر 17 سنه 16 سنه يزمر هذه يروح يعني يودي ثنيت في المقريثه كي ولا وقد راكب وقد يسني يروحن اد نفهم اوتوماتيكمون باللي الجهاز المناعه نسن يتحسن يغالي يقوى يعني البو كومباتر سميث لي زاليرجيناكي يقوى سمو تكميلا لانه قد يتكملن يعني تيلين تدي كومبليكاسيون زعما هذه الحق الله زعما هذه الحق يعني مراتي ثولان على بيريود التفسوث أطافض مسكين شغل يتوخن قاكني الناس وكدوال تيزكواغين وكتي سبيريالا مليح هذا طفت شغل ديكريزم اللازم تيفوا يعني هذا صح كيجيني لانه ديوضنا انا كي سون ازماتيك دنيني سعان ليكزيما يقارنسن بلي ايفيتيو ساتاس بومان لو كونتاكت افيك لو يرنو يعني الحاله نوم اسكو الصح كيجي امان يعني عطاسي ليكزيما ديريث ماشي سما مايلي بنادم ثمناطني ليكزيما اللي انفيكتي ماشي دابا اللي ديريت يعني بنادم هادي السير يدير فو هادي نيطوي مليح سما يلفو فيتي اتصل يحمل مليح هاتسيلي لوطياد ومن بعد هادي ينظف مليح بنادم يمانيس ومن بعد جوست مرادي فغ يعني سي لا دوشي نس الا قدي كريم
لان كان اللي كريم هيدراتونت دائما الا قد تبع على خاطر ثورة الا كان الصابون يعني تواخذ من كان المواد ما يصير بنادم اللوفان نياشوس سيري دنا الصابون الناس لو شامبوان نيغ تواخذ من سبيسيالمون الجلد البنادم يعني وكيك اللي سي بور مانتونير باش تحافظ تفقد زال الجلد البنادم ما لو كنت تو فوالا بوندوني خاطر لان وقاد يتبعنا الراونسن 6 شهر من 3 شهور ديال العمريس امي لاجن 17 سنه تبعا شاك فوا تنظيف الناس لابوني شاك فوا تعسان باش وتسيلي اون انفيكسيون راس ديفكن المضر ثم كرات شاك فوا لابوينس مراتيلي يعني الساكنات اللي ثقوره مكيدنير اسخدم الله كرمني باش شنو وسحو سويره وما مطودي الضمانه قطاس اللي طريت موكل المثوال تزقوات انفيكتي يعني دفكنا سميث طريقه باس دو كورتيزون مثلا الانفيكسيون سلي بكتيري لا ندي كريم سما شغل دي زونتيبيوتيك باش هذيك السن الانفيكسيون نوس الكورتيزون باش هذيك لا رجول ما يحلى يعني وقلي من عندك ني لا ليكزيما سكي تجد دي سيكاتريس مع الوقت الا ندي تسجل لي سيكاتريس خاصه الذفير تقشريناكي تسمى ذفيرو وكيشي وقولي مني دلقق مليح وكيشي الجونو سي ذفيرو كلي والجهه ياكي تسمى ساعات تصل الحساسيات مع الوقت لابو مشطوح رقيقه مليح الجاني يعني هم لابو نفتوسنا صار هذه نعم شوف مرة تحافظ يعني في مناطقنا كي سيرتو الجهه ياكي الجهه اللي ليدراتاسيون لابوني شاك فوا سو رينوفال يعني تكضص الحذر باش تروح على لا كومبليكاسيون يعني زايده شويه لان كي يزوران قربان الجهه يعني ريشمون فاسكولاريزير دفير يزوران قربان مليح دونك الفو توجور بيان نيطوايي الجهه النيه تخدم دي كريم وكي سي تان طرينمون سما جورنالي شاك جور كل يوم الا قد خدمت يعني اسكد الصح يعني لانه دي قارن باللي ما استعرض ليكزيما سورتو كيك خمسوش ناشي فو با سيكسبوزي او سولاي زغرا لانه يلقانا ذا سما يعني هي تير نود ليكزيما ما تقاري فسن يعني بس والله نكوني نحملو كذا كل يوم دي شاور وايض الله كنت طبيبو كذا يعني هو سما شغلين على ليكزيما خاصة الجويه هذيك لا بوليسيون الطاس وكذا البروبليم لانه وكذا ساعه عندك زيما ديت موراقين فران ولا على كل حال ديت موراقين الاوروب ساعه عندك زيما لاقي الكليما يعني ماشي الكليما حمان مليح سميت روح نرث مناط البحر ديت مورا الجزائر ثم دي الجويه هندي ولا شطاس لا بوليسيون تو سا ساعه دان لا بيريود ني يعني الجلد نسن يغلط نورمال سما حنان ومعنا البروبليم ليكزيما ياكي ماشي لابو سي داخل سي السيستيم ايمونيتير جهاز المناعه يعني مثلي دون ان ميليو دي قوان لي زاليرجاناكي تقوى لا بوليسيون مرض الحق تفسوت لو بولين لا بيريود ديال سما تقوى نسمى وكي تضرو مليح سما اخامي تورسي لي زاليرجان ذو كاع يقلقن الجهاز المناعه ومن بعد جهاز المناعه ما يحركك الني il va produire des histamines هذا يخدم خير المواد راك يتجنى تحكض الجلدينك ذو كذا البروبليم ليكزيما سي اون رياكسيون يعني ثلاث سباسي داخل يديف كان سميتها كي سي بورصه نعم يخدم من البحوث هذه برا الفاكتور مزور وكل غنضل لا طمو فينا راه باسكو الرنسه لا جينيتيك هنا يعني زعما ما لي بارون كان سي دي ازماتيك ما لي بارون كان يعني سعنا الالرجيه كي لاريني تاع يعني مد الحق تفسو تاك الناس زان سما شغل اللحون تاك اللي ويجي زمان سعنا راهو نسن سوا سميتها كي تقارن سعنا البروبليم ما كي دونك مرض نهضر في الامراض كي البروبليم مثلا داخل سي لو سيستيم ايمونيتير وقبل ما ديري سي فارا يعني لا بروبروتي كوربوريل يعني لي برودوي اندستريال يعني كي تيزمر ميم العباد كي يديك خام نغاشو وقد ليكزيما دو كونتاكت يعني ليكزيما ما تمصد الحاجه زعما كي داس ليكزيما وكي سيرتو تستوشا طاسي مقران تافض يخدم
يخدم دي تكوزيت، يخدم ديك شونتي، يا دي برودوي يعني شيميك نا تصافدو تروسوير كرا لي كون سبيسيال كني ميسيري الحوال نا يخدم النيطواج تو سا او فور ميزور سما الماده ني اون كونتاكت ديال الجلد ينس اسدفك لا رياكسيون اليرجيكا كاع اسدفك ليكزيما ياكي خاصه زماله ديال لي كفوس زماله ديال يعني الجهه باش ميتو شبو فيه سا ديبون اندر ازدفاع الجهه اللي كود ذاكي سي سوانيابل واكيني وعيراره باش كديتو دابا يعني واكسي زمان بيتيتر طريتي ما لا بعض ومام طون فو فير دي تيست باسكو لان كرا لي زيكزيما ريكتيف كنا لاليرجي سما الجلد كي تسنسي الماكله تورا لو كانت تافض مئات اللي تستين يعني الماكله باغ اكزومبل لانه قد يكسع لاليرجي لو بواسون لانه قد يكسع لاليرجي ريوف كي سميت ريوف كي ملالين الشيكولا الصويا لان انواع الماكله وثورا ميم دي لوروب ثورا خدم دي بروفيل لو بروفيل ميديتيرانيان دي زاليرجي يعني الماكله وقيل اليرجي الكاوكاو وقيل اليرجي الصويا وقيل الشيكولا كل يوم وقال اللوفيان وقال الطوماطيش يعني لن انواع كاش وخدمن الى البروفيل سما الجولف الى البروفيل الاوروب سما في حساب الانسان اللي ديت مناطق عاش خدمنا سن لي زاناليز دو سون يعني لي زاناليز من ناكي هذه يولي هذه اللي بيناشو الحاجه يعني يتقلقن باش تيفيتي دونك ما تلحق الامر مثل الحاجه يقدي تاكل لي زاليرجي يعني لا خاص تقصد الا يون باغ اكزومبل تاكس لاليرجي تيملالين هذيك تيملالين لان اري مشطحه كيما راس نخدم لي زاناليز دو سون باش هذه يولي باللي يعني الكونفيرم باللي لان بروبليم داخل السيستم ايمونيتير ومام طون لا يون اليرجي لان يون النوع لي زيمينوغلوبولين ون النوع لي زونتيكور راه تواخذ دي الجهاز المعث نتفض ولين مليح ومن بعد تروح لنا المرحله ثايض خدم لي تيست اذا من هذو ولينا شو البروبليم مالا لي زكاريا مالا الحاجه الماكله انا كاش حاجه تسمى لا بوسير دو ميزون الحوايج كي كلي ولا لي تيست البيكني يعني خدم لنا الطاس لي تيست هكاكي بيكي ناس خدم دي زاليرجان الطاس الانواع الماكله لي زكاريا الحوايج كي ما تشوف الحاجه اللي ما تشوف مليح تغال تزكواث يعني بنادم اللي يسعى لي رجال حاجه ني دونك الفو ليفيتي سي بور سا الدومين لي زيكزيما هذاك من ديكس ما يروح يعني الزدات سي كومبليكي هذاك من ديكس دي سبيسياليست لاليرغولوجي يعني دي جون كي سون وقال عندها مسنان يعني لي زاليرجي ومام طون ان ديرماتولوج باش هذه يولي ليفوليسيون لابو سنه تلحو باش تلاقيني فغير كان يعني كيتقصى بلي النضيد قال لي وسعر تصل العلاقه للمناعه لن يعني تص كي سون كونفانكو باللي يسعى العلاقه كذو سماض مكناي اللي سماض يرنو فلس يعني الحال يغا الذي يتحكوا اكثر هذه تزوير يعني اسكد الصحه كي يتكمل يعني وسماض نغ ازغى لا طاس في لابوني وكيما نهضر يعني في الالرجي دو كونتاكت لانه قال سحن الحساسيه سيطيش يعني الحساسيه كدويطيج اسدفك سما يوث النوع على سونسيبيليتي باش تفضل يحوك توسا دونك وينا الفو فيتي تيجو تيكسبوزر مانيس لانه قدام كيد النيض ايو سميض باغ اكزومبل لابو الناس اسميض يزمر تيسحق يون طرجان دار يحوك مي جينيرالمون ما يلحق سميض كي انت في دي رياكسيون شغل لي زونجي اللي تفضل شوف الناس مثاكي وكي ماشي النوع ماشي النوع ليكزيما ماشي وما كنا ليكزيما يعني يقرب في النصوتي غوردانا انت في المسيث سعن ليكزيما ولا نسنوك ثقور تشلي حداك يعني تكسد لابوني اسكو دونجو في لنا في لا فيو ماشي تعيشي سما كل حاجه تواليض الفو بيان تخدم لانفستيغاسيون سما تواليض لابوني يعني شو درجات الحق يا هل ترى تزقوا كان كاكي يعني 3 درجات قال ليكزيما بيان سور تزقوا كان سي كومبليكي سي تنفيكتي باسكو ما ينفيكتي ما راه تنفيكتي يعني تفض زقوا كاكي ومن بعد درنو تفض خيرة نبولينا كالناس القيح اكسيتيرا يعني يكشم الانفكسيون
دونك لو كانوا نستخدم ضران تريتمون اباز انتيبيوتيكاري لي ميكروب ني تسحلو تناض الميكروب ومن بعد تسحلو الجهه ني مره تسحلو الجهه ني تستعملوا لي كريم باسكو لي كريم كاع سي بور ادراتي وتجدار لابو كاين شغل ديت مرتقيت سكندير لا كريم تسمى ناس افينو افينو كريم يعني شاك فوا ادراتي لابو نسي لو مانتيا خاطر يعني استسستو في لابول باش كنولي نعم وذي ساعات تفضل لابو تكشار وتفضل ويجي تجاني منسن يعني ليكزيما ما تجوز ايمانك اكيد فاهم دونك سي بور سا يعني كيرنو يزمر دانا كي تديرو حكا روح نفوشنا مش يعني يديبلاسي ماشي يسمى شغل يمكن بدنا يساي ممكن بيان بريسي مثلا في ليكزيما توبيك ناد كونتاكت سي دي ممكن بيان بريسي ممكن اني سما الى بنادم هذه طالع ملي تقارن شاك فوا الفو فير دي كريم الى قد تصير ضد تصل انواع لي كريم سا ديبون سي لو سبيسياليست ديرماتولوج نتا كينصحنا على حساب لا كونستيتيسيون كي قال جلديك تو سا نعم ليكزيما ند بلي سي با اون مالادي كرونيك سي مالادي يحلون يعني خاصه ليها لون تيرم زمر لون تيرم يعني تحلو يمكن بدنا الحق الانسان لاج لادوليسونس فا ديسباريتر باسكو دي فوا يا دي فاكتور لي زورمون شونجمون هرمونال بنادم يزمر دي ستان فاكتور من بعد بنادم مرات تقعد لي حاله ديال نورمال وسورتو ما توغال دنوغال شويه سي مقارن يمكن دنيا لونفيرونمون لو ستريس الماكله تو سا خاصه لو ستريس وفان باللي ستان فاكتور يزمر هادي كذا الناس مثل ليكزيما كي اكيس الحق تصعود ميم لازم تو سا parce que dans un milieu pollué, par exemple, il n'est pas bien aéré, soit نقار مليح يعني لي زكريان لا بوسيير يا تو سا دونك تلقى شغل النظافه بخام il faut bien nettoyer les maisons يعني سورتو ما يلحق بنادم هذه ليست نازماتيك تفهم مي مواقيل ليكزيما اتوبيك يمكن دنيغ ادي بدو سي 3 مور 18 مور سي 18 مور 5 بعد يلحقني يزمر هذه الحق لاج 17 سنه 16 سنه لادوليسونس ادي يروح يلفا ديسباريت 70% تروحوا مي لا الوقت يتغير يعني تكومبليكي دونك سورتو النصيحه تاع مقرات مرايلي وقشيشه مشطوحه كيقيس على ليكزيما il faut bien le suivre. يعني le traitement يعني c'est des comprimés, des choses, c'est des crèmes, c'est يعني مثلا لي كورتيكوستيرويد. نعم سي دي كريم وكي سي دي كريم خاطر مرات اللي الجهات تزقوها مليح يعني باش تكمل انا ما تخدم لي كورتيكوستيرويد كي اتكس سميت لانفلاماسيون سي بور لانفلاماسيون يعني تيزقو غيناكي ومام طون مثل كومبليكاسيون انفيكسيون يا دي زونتيبيوتيك كريم تو سا سورتو ماشي واش هما طون لي كورتيكوستيرويد يعني اباز دو كورتيزون ماشي ا لون تيرم باسكو ساعات لي زيفي سكوندير donc c'est pour ça ils sont en train de développer des crèmes c'est pour nettoyer ما تحافظ في الجلد ينم ادقي من لي بلاكني مي ولا قرات انت تجي حاجه ما غنسي ديكرو تاكي مقرص ثقورات ولا قدفك يعني المرض ان الجلد سما كومبليكي يروح على الدرجه يعني عند راك يغزر داخل يمكن يولي فاسن داكي للإكزيما يعني ولا شان طريتمون ولا شان سويفي دوكا طاف غزانو كيفاش نيسنا سورتو الجهه ياكي عند لو سيستيم فاسكولير الجهه دفير تكشاري عند السيستيم الفو بيان نيطوايي خاصه القش دائما هذه لي زديكا خاطر لا لي ميكروب سورتو لي ستافيلوكوك دونك يشتضن تسمى شغل سواسي تغمو بنادم الوسادة نساسي تسمى كلشي اللي غادي لي بروبر وكتحافظ بالك هداس الوقت اللي فا ديسبارت يمكن بدا باسكو المشكله قال لك زيما مازال يتقش قدش نفلاس خدم لي ريشيرش سيونتيفيك سي ان ميكانيزم طري كومبليكي خاصه يمكن بدنا الجهاز المناعي يكشم ديال الدومين ليكزيما ماشي ولا قرات وليد الجلد البروبليم مثلا قوليم هذاك المناعه صافي ديال العبد ذي شني بغا غاكدينا استعمال العبد ما يحضر لك المناعه ينس يعني ذي سمي مشطوحه كي تسمى
قارن باللي باس ان بروبليم جينيتيك يعني يغلد الامراض غير ثمطوط ناس سميت باسكو ثمطوط ني ردي في الدريه بالك انت توصل ضرر ريماس وسعر الحاجه رد في كذا يوقشيشني خاطر هني العشرة السنوات كي قعدان نفاد باللي لي فاكتور مقارنه مكان نصح بنادم ثمطوط الا قد صغار الرضاعه الا قد في كسما شغل الصوت ضميس يعني وكذاك تكيف نخام خدم لونفيرونمون دو بوليسيون خام il faut éviter سميت دخاناكي و ميم طون لو ستريس الحوايج كي تكملي لنا كلي ويجي سي دي فاكتور كي ديترويز لو سيستيم ايمونيتير يعني لونكسيتي لي زيموسيون نيجاتيف وكي نهضر دوك في لو ستريس وكي سي دي زيموسيون يعني الاحاسيس اللي كنقنوك جهاز المناعه البنادم الا بنادم نعم الا وانا يخلفني يعني كي قرودي ادني نو ضرر يماس الله غالب يمسو زميرة هذا شو يخلفنا نشتني هذا شو يعني اوليو نغادنيني ذاين ذفير يفوت الوقت في اللاس في الوقت نرضع هذا شو يخلفنا انشتاقيني نغا سي ريكوبيرابل ماشي سي ريكوبيرابل زمرنا دفان ورا شكاكي يعني تدنار معنو سعنار ليكزيما مي تصفط جينيتيك مو قوان مليح يعني السلاله جينيتيك تصحى تسمى السيستم ايمونيتير يصحى اين يعني لو سيستم ايمونيتير ذا شو لو سيستم ايمونيتير ذا الحاجه اللي يدافع عنا بنادم كونتر دي كور اترونجي الحاجه ما داكش مال لورغانيزم ينكتل هذا الميكروب هذا الالرجان اي حاجه الجنود دقيق لنا داخل لا تحركن الخلايا قاعد تحركن باش تحبس الميكروب باقي السوفون في الجسد بنادم دي فوا كتمن لي زاليرجان ما وفان يعني الجنود النير داخل ضعفيث أخذ من شغل ما اللي العسكري قوى يعني العسكر ني ميم تو بو با البينيتر ما كان العسكر كاين بنادم يقلنا لداخل يعني العسكر كي قلنا لداخل السيستم ايمونيتير تصل الخلايا قلنا قناص لي غلوبيل بلون الخلايا البيضاء كي الانواع كل النوع يخدم شغليس فهمت ثم مثل حق ذاك ذي لاج بنادم ادولت يعني وكذاك مقارنه كي لن خراس من الارشادات اللي يتبع بنادم باش تقليل السيستم ايمونيتيرينس يعني الخفاقي الحزن الستريس لونكسيتي الحاجه تقلقنك بنادم يلفو ليفيتي باسكو لان لي ريشيرش يديوفان باللي الحوايج كي تهدوا جهاز المناعه تلقى نهضر فلاس ومام طون لان خلال المواد راه يقوون جهاز المناعه لانت لي ريشيرش فلاس باغ اكزومبل اون اليمونطاسيون كيليبري هذه اللي يسمى شغل الماكله تستوعب المليح ومام طون لان خلال المواد ديك تعاون جهاز المناعه نهضرت فلاس ثمت باغ اكزومبل تعاون مليح جهاز المناعه ثمنتي لهنا السانوجاكي النيجيلا سما سيد سما الزريعه كي النيجيلا المهم قارن بلاكسيد نيجيلا سيتينس تو سا ثاقي دي سونتان دو ريشيرش يتواخذ من شاك اني باللي وفاند باللي تعاون مليح جهاز المناعه ثاقي مثل هذه سنن الرسول صلى الله عليه وسلم كي تزوج جهاز المناعه وتصل لي ريشيرش يتواخذ من باللي صح تعاون مليح واكي ربي في كاتسيد يعني رخيصت لن ثورة المجلس الطبي دي السعوديه سما خدمطاس لي ريشيرش توصيند الانسان مليح هذه الشيء طعن الزريعه كي شاك جور سي الزريعه ديريكتومون كنا مكيتلا تلقى قارنا السانوج الزريعه كي خدمت زيك دي تمورث مرة تفض سما ثمطوطه تخدم ثمثوت خدمت الزريعه دونك اتصل الفوائد دي قلانديس نعم يعني ولا ذا غني لا زيت وزمور لا نتصل الحوايج وكي نهضر ديجا في الاسلوكي ما نغل حمايه المناعه شويه سما ناتورالمون بنادم مكردي قوي مانيس ميزا بارسا يعني العبد مكاي اي ذوي مانيس نعم كاي اي حذر مانيس باش كي توضع ليكزيما اد نقرر يعني غورداناكي خاطر الانكرا دلال كانت توضنسي سمعي ما سمكا تحذر مكا تخدم مكا في اللاس والعبد يعني كيت يعني مقارنه كيام كي شايف فقشيشه مشطوح يعني لا ليتمون كيردينغ اللي تري امبورطون يعني وما ربي الناس والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملا لمن اراد ان يتم وكما لورغانيزاسيون مونديال دو لا سونتي l'UNICEF et l'Organisation mondiale de la santé préconisent l'allaitement jusqu'à l'âge de 2 ans.
يعني سنة المؤسسة في مقارنين منظمة الصحة العالمية اليونيسف كيبولاش اللي قارنت باللي إلا قشيشة ديال طز عامين ثاقي سي موار عامين من هنا مثل حقدر عامين أحسن بارسكو ذي المدة العامين أقشيشة ديال تصل الحوايج سي الجهة يمس خاصة الحوايج كي الجهاز المناعة دونك يعني استفقد السلاح يقلقني وقشيش ومن بعد ما دير الحقلاجه كاين حتى تنستكمل ديال النوريتوري كيليبري سما كل عمر يسعى الماكله ينس يسيلاقا حاشا ما يلحق لاج ادولت ومن بعد درنا اتسوغ العنايه الفرديه يعني سما ديفدو سوق مانيس ديفدو سوق خامس ومن بعد لونفيرونمون يعني ما الا ان انفيرونمون دي لا تصل لا بوليسيون دي لا تصل قلقتوسا ويقول فولي فيتي ومن بعد تصل لورغانيزاسيون التنظيمي السبور الماكله تصل الحوايج تصل لي فاكتور بقنا العبادات تعاونا يعني الانسان راه عبدنا الحق الدرجه سما الاطمئنان العباده النظام قرار تتفض الجهاز المناعي ينس جينيرالمون يتسالي ومام طون يفا با تيتر ديتيرو خاطر الايمان الني وكذاك شموك ديال الالتيرناتيف الايمان الني هذيك القلق النار يدي تروين سما جهاز المناعه بنادم لان كاين والذين امنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله لا بذكر الله تطمئن القلوب تاكيو جينيرال كان ولكن ساقي الحصه اللي ميديكال نكتشفها تصاين يعني الامور كي دواكي اون جينيرال ليكزيما مقارنه ليكزيما مشطاح واكي سيتان ضمن مازال قداش دقيس مازال نخدمن مي ما يسعقش ليكزيما فو المحاضره ثم قرات دائما العنايه في لابوينس يمكن لنا الامور الروتسي داخل باش دي في كلاريكسيون وتوين يعني ارت فيفر دارماتولوج بيان سور لازم كاكي ما ثورة نكوني لو ميساج الا قد غال الانسان دائما ما راه شاور يروح على الطبيب لو ديرماتولوج سما سي طبيب جينيرال هذا تجي كاع الديرماتولوج انت كسن شوت لي مالادي دو لابو لو ديرماتولوج ما يولي ليكزيما يزمر كيشي كاع لاليرغولوج يعني وكذيك سا سبيسياليتي لاليرجي ماشي نيمبورت لو كي ومن بعد هني ساعه نسمى له طريتمون الطريتمون التيرناتيف يعني الطب البديل يزمر فاتور فير الحوايج هكا سي دي كريم ناتوريل هكا يزمر كي نظام باسكو طالع عن كل شيء ظهرنا كل شيء ظهرنا شو قلنا نوجد ديال لا ميديسين ظهرنا شي نوجد ديال الانترناتيف ونسمى التبع عن البحوث شو قلنا بيسكو اللي يسمى لو جينيتيك اللي لو سيستيم immunitaire سما يمكن ليكزيما لو ميكانيزم ديكزيما ني با بيان كومبري و ميم طون لي كومبليكي مازال يمكن غير نولو دي زاسوسياسيون لي ريشيرش تي مقارنين اون امريك سما ديال لوروب بارتو دون لو موند مازال لو بروبليم كي ني با بيان ريغلي ولا شان طريتمون افيكاس كي قال ثاني ساعه شي كزيما في كاستاكاد يحلو ديريكتومون تينا مازال يعطيك الصحه دكتور محمد في نصائح وكذ المعلومات يغضف كيف قوهيلنا قنوبا ناغ باساقيني ادو على غرون يسمع ونديني نفضل دي ثقانا نوفا باسا يعطيكم صحة طاسي يميغث ولا من السالم يعني عجبونا شغلنا واش نستفاد يعني سي دكتور محمد نصائح نسا في ليكزيما حضروا ثمانو مطاسطاس ارثوفات صحيت